سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله كيف ما كتشوفوا نهار جديد مع فيديو جديد. بالنسبة للبنات، المكونات اللي نشارك معكم ان شاء الله ديال الغريبة ديال الكوك. كيف ما كتشوفوا هنايا البنات، عندي هنا جوج كيسان ديال الكوك، انا ما طحنتهمش خليتهم هكاك. وضروري البنات يكون الكوك داك الميدم باش كتصدق لكم ديك الغريبة. الا كان داك الكوك الناشف ما كتصدقش به. هنايا البنات درت السميده ديال فينو، ديك باش كنعجنوا بها الملاوي، ما درتش ديك اللي كندير بها الحرشه، درت الاخرى. صراحة هي راه كتجي في هذيك الغريبة معلكه وكتجي زوينة البنات. هنايا كما كتشوفوا كاس عندي هنايا البنات، كاس ما عامرش ديال الزيت الرومية، هنا كاس ما عامرش ديال سكر سنيده، جوج بيضات، الحامضه باش غير كنسمو. وهنايا البنات عندي vanille، وغنحتاجو واحد 5 غرام ديال خميره الحلويات. البنات بالنسبة لحساب خميره الحلويات ما خصناش نكثروها، المهم تقريبا 5 غرام، هي تقريبا معلقه صغيرة ما كتعمرهاش بزاف، كتزيد فيها شوية، هذيك هي 5 غرام. اللي ما عندهاش الميزان البنات، الا كثرتوا ليها هذيك الخميره ديالها راه كتجي لكم ديك الغريبة، يعني كتطلق لكم بزاف، ما كتبقاش شاده في راسها. دابا كيف ما كتشوفوا ندوزو للطريقة. كيف ما كتشوفوا البنات، هنايا عندي واحد جوج بيضات نهرسوهم. غندير واحد فاني، غنحك عليها قشرة ديال الحامض البنات، حتى هاد الحامض ديال البنات تا هو كينسي لينا ديك الغريبة ديالنا ديال الكوك، كتجي صراحة ديال زوينة. نسيتي البنات حتى بالنسبة ما شاركت معكم سكر glacé، غنحتاجو سكر glacé باش كنفندو في ديك الغريبة ديالنا. كيعجبني فيها الحامض مزيان، غير ديك القشرة ديال اليد كنحكوها. غنديرو كاس مع مش ديال سكر سنيده، هنا كذلك يا البنات كاس مع مرش ديال الزيت، غنحاولوا ما امكن نمزجوا هاد المكونات مزيان مع بعض. يعني حتى كنحسوا دوك الحبيبات ديال السكر سنيده كيذوبوا. غنديرو جوج كيسان ديال الكوك، وهنا كما قلت لكم البنات كاس ديال فينو. وهنايا البنات قيس معلقه صغيرة ديال الخميره ديال الحلويات. البنات بالنسبة للخميره ديال الحلويات يعني 5 غرام، يعني ما تفتوش ديك 5 غرام، ما تكثروهاش، راه بحال الحرشه، ملي كتكثري الحرشه ليها الخميره بزاف كثر من قياسها ما كتبقاش ديك الحرشه شاده في راسها، كتولي هشيشه بزاف وكتقطع. حتى الغريبة حتى هاد الغريبة هكا دايرة، غير كتفوزي القياس ديال هاد القياس ديالها صافي، هذيك الغريبة كتولي بزاف ما شاداش في راسها، غير تقيسيها بدات تفرتت ليك. صافي هذا هو القياس ديال الكوك والسميده اللي درنا، ما نفوتوش. واخا كتبان لكم البنات كتلصق لكم في يديكم ما تخلعوش، يعني خلوها ترتاح، جمعوها تتجمعوها مزيان وتمازجوا دوك المكونات مع بعضياتهم مزيان. صافي خليها ترتاح غير شوية باش كتشرب، لان حتى هي كتشرب مع ديك السميده اللي كتكون فيها، صافي كتشرب. واللي بغى المكونات كثيرة يعني double المقادير. صافي دابا البنات غنخليها واحد شوية، يعني بما غسل هاد المعنى ديال هاد الحلوة ونخليها كترتاح. نلقى هذيك صافي الشربات ونبقى ندهن يديا بالزيت ونشكلها كويرات وفين في سكر سنيده. ها هي البنات كما كتشوفوها صافي شدات في راسها، يعني تقدري تدهني يديك وتبقاي تكوريها. وهنايا البنات درنا سكر glacé، ضروري البنات خصنا نغربلوه عاد ديك الساعة نغطسو هادي نشكلوها كويرات، ندهنو يدينا بالزيت ونشكلوها كويرات، نغطسوها في هاد السكر glacé ونحطوه في الطاوه ديالنا. كما كتشوفوا البنات اول حاجة ندهنو يدينا بالزيت وغنشكلها هو الاول الكرات هي الاول، عاد ديك الساعات نفندها في السكر باش ما نبقاش يعني نتعذب. هكا احسن تنطلق ندورها كاملة. نتوما غديروا على حسب الحجم اللي بغيتو نتوما، ديما انا قد هكا القياس. شفتوا يا البنات ها كتسقي كاع في يديك فاش كدهنيها بالزيت يديك. هيا البنات من بعد ما ساليتها خرجت ليا جوج طابات. البنات بالنسبة على حسب درجه الحرارة ديال الفران كنديرها انا على 170، يعني كنخليها تشخ على خاطرها. والبنات اللي عنده الفران ديال الغاز يعني يطلع الطابة ديالو الفوق ويشعل الغاز في التحت وينقص لها شوية ويخليها حتى تشقق، عاد ديك الساعة تهبطها لتحت ويشعل لها الفوق. دابا غنخشيها في الفران يا البنات، وقبل ما تخشوها البنات ضغطوا عليها شوية هكا، ضغطوا عليها شوية، déjà مضغوطه عندي شوية البنات. كامل نديروا لها هاد الطريقة. صافي دابا غندخلها الفران. ها هي البنات كما كتشوفوا راه بدات كتشقق ليا. ها هي البنات كما كتشوفوا بعد ما طابت ليا القريبة.